السلام عليكم أزول فلاون متابعين قناة أهل الثقة، كما عودناكم غير جديد. اليوم جبنا لكم ال chambre اللي راح تكون ال buzz، هي من صنع محلات، حاب يقول من صنع بلدية القليعة ولاية تيبازا، من صنع ايادي جزائرية. هذه la chambre اللي كنا احنا ان شاء الله بكم انتوما اللي تفرحوا، انتوما اللي demandيتو، انتوما اللي شكرتونا على الجهد. حاب يقول لي رانا نديرو هنايا باش نكونوا احنا بكم انتوما نطلعوا للرياده. نشكر كما يقول لك المتابعين اللي شكرونا، قال لك من مليح ماذا بكم كما انتم شكرتونا، احنا نشكركم toujours بالصنع، نشكركم toujours ب la qualité، انتم شكرونا غير بال j'aime. هذه la chambre 100% محليه، حاب يقول ما فيهاش خلاط، حاب يقول واش راك تشوف كاع من صنع جزائري. ال chambre هذه مزبوغه كما يقول لك la couleur تاعها هاي ليك حاجة ما شاء الله. la chambre هذه اللي سميناها la pierre مخدومة ب le hêtre، le hêtre massif، حاب يقول ال hêtre هذا تاع ال premier choix، ال hêtre الخشين. ال chambre هذه اللي راهي بسومه معقولة، وال chambre هذه اللي فيها 2 متر 40 في الطول، 2 متر 10 في العلو. ال chambre هذه اللي côté droit تاعها فيها اربع دفات، فيها اربع دفات. هاي ليك la chambre، la finition داخل ما شاء الله، الله يبارك. حنا ماذا بينا les clients تاعنا ان شاء الله يستحسنوا toujours الصنع الجزائري. خدمنا لكم هنايا اربع دفات كما قلت لكم. نعاود نولي لهنا، درنا لكم هنايا tiroir secret تقدر تخبي فيه صوالح بزاف. نولي هنا ال milieu تاعها، milieu فيه double séparation، حاب يقول هنايا séparينا بين المراة والراجل. ال milieu تاعها هذا dressing ويتعلق المراة القش تاعها، plus هنايا دفة، حاب يقول طاجيره. نولي ال côté droit تاعها من هنايا toujours وين يعلق الراجل plus طاجيره. ال chambre هذه motivيناها كيما يقول لك كيما يحب الخاطر على جال les clients تاعنا. نولي côté droite، ال côté droite هاي ليك la finition plus toujours le tiroir secret. ال chambre هذه اللي خدمناها لكم ب la couleur wengé، حاب يقول la couleur هذه راهي كيما يقول لك راهي classée ال première هنا في l'Algérie، من صنع toujours الايادي الجزائرية. انا ماذا بيا les clients تاعنا والمتابعين تاعنا خاوتنا وخواتاتنا يكثرونا من ال j'aime ماشي toujours يطلعوا بالثقة تاعهم للصنع الجزائري. نعاود نولي لهنا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها مخدومين ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. la finition تاعها ما شاء الله toujours هنايا بال glissante، حاب يقول راهي glissante. la finition هاي قدامك كامل en bois. نولي le lit تاعها، le lit تاعها خدمناه بال capitonnage toujours بال motif la pierre، ال capitonnage اللي هنايا بال noir، حاب يقول capitonnage بال simili-cuir en noir ما شاء الله. كلش encadrement تاعها كامل بال bois hêtre. نولي لهنايا l'encadrement le petit dossier تاعها toujours يجي كامل بال bois، حاب يقول la finition خشين الله يبارك ما شاء الله. la couleur wengé هذه اللي راهي دايرة ال succès عندنا لهنا. نولي la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها لا اللي قدامك encadrement كامل ب le hêtre، toujours ال motif كيما la chambre، motif تاعها كامل كيما la chambre، والرياك glissante، حاب يقول هاي ليك حاجة ما شاء الله. حاب يقول حنايا باذن الله رانا نديرو possible باش نريبو لكم l'importation، تولوا تثيقوا في الصنع الجزائري، تثيقوا في الايادي الجزائرية. هذا الثقة toujours توعدكم toujours ب le pack، le pack هذايا اللي نتوما تشروه ب 5 مليون ونص ailleurs، حنا عندنا هنايا في القليعه في محلات هذا الثقة تشروه 3 ملايين pack. ال pack هذا واش فيه؟ matelas D30 premier choix 12 سنة garantie. le pack هو معروف تاعنا normalement ما نقولوش، بصح ال matelas D30 حاجة من صنع خشين، حاب يقول حاجة ما شاء الله بال garantie، اي مشكل حنا نتحملوا مسؤوليته. فيه sommier coffré en bois كما تعرفوه، toujours فيه le porte-manteau en bois، وفيه البوف. هذه من مؤسسة هذا الثقة. le tout هذوما كامل ب 3 ملايين. نولي لكم la chambre هذه اللي تسوى 18 مليون و800 مع النقل والتركيب، 95 ولاية لا حبيتو حتى لباري افتحوا لي طريق نوصلها لكم، ماهوش problème. تحياتنا للناس الغربة، سلام.